للتاكيد يعني. C'est vrai، عندك الحق، كما قلت انت كل واحد لازم نعطو حقه. Équipe la Guinée ماشي équipe سهله كما يقولوا، même premier match تاعهم كانوا قريب يربحوا، juste في dernière minute تبدل كلش. وكما قلت انت دوك ما كاش équipe سهله في la coupe هذه في l'Afrique كتعرف. ان شاء الله ربي يقدرنا contre هم و pourquoi pas ان شاء الله ندو la chance كاع ونبينوا شنو نقدروا نبدو ان شاء الله. نقولوا ال rôle تاع ال groupe بزاف important، لازم باش t'avancer لازم كما نقولوا لازم تكون بيناتكم هذيك كما يقولوا المحبه et tout، même بين صحابك والاخر، même هو يلعب تا ما تلعبش لازم تفرح له et tout. الحمد لله، والله رانا بزاف contents اللي رانا هنا، و même si ما نلعبوش mais والله الحمد لله، ان شاء الله الواحد يستنى la chance تاعو و chaque match ان شاء الله نربحوا ونفرحوا، ان شاء الله نروحوا plus loin possible ان شاء الله. فرحت بزاف اللي عاود عيط لي، هذه باينه، و bien sûr لازم تكون toujours prêt مع ال club تاعك بزاف باش كما نقولوا تلاقى الاستدعاء هذا، والحمد لله وفقني ربي ان شاء الله وليت، ولازم chaque fois لازم تكون confirmé باش تكون هنا ان شاء الله. Merci beaucoup صحه.